هيا تالينو. ايوا العميره تاع بنتي تموت على هذه الاغنية تاع تكلم البندير. وانا حتى تاع من؟ تايهة يا ايه شوفوا بنتي والله العظيم بنتي c'est une vraie algérienne. شوفوا ذواقه لكاع الطبوع. شوفوا تحب الشاوي، تحب قبايلي، تحب بنتي une vraie algérienne. كي نكبر نولي تبونه. كي نكبر نولي تبونه، قصدها تولي مرأة رئيس الجمهورية ان شاء الله يا ربي في حياتي ان شاء الله وفي حياة كاع الناس اللي يحبوك. تبون خليني يكون في بلاصتك هكذا قولوا. غادي يقول لي طبعا يا حبيبتي ماذا قل انني نتحكم في الجزائر. واش دايرة؟ هذه هي.